الله الرحمن الرحيم. اقول لكم تاني، حميدتي قدام، الله اكبر. وين الناس اللي بتشتم في الدعم السريع؟ الدعم السريع صفته. وين الناس اللي بتقول الجنجويد؟ وين الناس اللي بتقول الرباطه؟ وين الناس اللي بتقول المرتزقه؟ الليله حميدتي قاعد في قلب الخرطوم مستولي على، ما قلت حميدتي ما مسك الا اسمه شنو. والله قالوا شغالين فيكم شغل الجن. قالوا الدعم السريع بيشاهد فيهم براهم، ناس الجيش ما بيشوفوا الطياره ويجوا هابطين. لو الدعم السريع بيكونوا قاعدين في الكشتين عليه، بيقوم لهم نفر واحد بينزل الطيران. اقسم بالله العظيم الناس دي انتهوا منكم يا عارفوا عساي خير الخرطوم دي. الرزيقات اصلا كده مسك، كده كده مسكوا عساي. استسلم يا برهان، استسلم. والله انتوا دارين الفساد، لانه برهان بتاع فساد، بيحب الفساد زي ما قالت اخوتنا في اوروبا. برهان نايم في العرقي ونايم في البيره ونايم في الويسكي. كويس، والله يا برهان احسن تطلع، وكباش احسن تطلع، تشوف لكم صرفه زي ما قالت اخوتنا يا بنت الجنينه. احنا ما في عب يمسكنا، والله والله العب احنا في الشارع، احنا العب فيه لو في ساي ماشي في الوسط الشارع ماشي فيها، احنا العب ده لو خش في النقره تحت، شفتها في النقره تحت، احنا بنطلعه. احنا العبيد نهائي ما بيستلمونا. كويس، وبرهان السكاري احنا ما بيستلمنا ولا يمسكنا ولا يحكمنا. ثاني حميدتي غصبا عنكم، زي ما قلت لكم، في عينكم في راسكم حيمسككم. والله اكبر. ثاني احيي الدعم السريع وحيي ود حمدان، يدك فوق. حميدتي حيطلع. انتوا قلتوا حميدتي مات، حميدتي قالوا لي امشي حميدتي الله يرحمه شيلي فيه الفاتحه. والله حميدتي يده فوق. كويس، لو مات احنا بنقول يده فوق، الله يرحمه ويغفر له. كويس، وكل الوطن كلها الدعم السريع، وحي الدعم السريع. ثاني اقول حي الدعم السريع. وهسي هم استولوا على المدرعات ولسه مسكوا المطار سابقا، ما عملتوا حاجه. القياده، القصر الجمهوري، كل الخرطوم، زي ما قالوا استولى على كل الحتات اللي هم بيعرفوا كويس، عشان تعرفوا الناس دي مفتحين. وقلتوا ناس طير وناس جايين من الخلا، لكن انتوا جايين من الخلا. وحي الدعم السريع والله اكبر، وشكرا للدعم السريع ويدكم فوق. يا الناس اللي بيعرفونا كان زمان في الدعم السريع، يا اولاد الخاله، ما في داعي لاسكر الاسامي، يدكم فوق. في القياده وفي الجنين يدكم فوق، ابشر، الله اكبر. ما في داعي لاسكر الاسامي يا ناس، الله اكبر. احييكم وشكرا والسلام عليكم.